اهلا الحبوبات ديالي، اهلا صحاباتي، مرحبا بكم صحابي، حتى نتوما مرحبا بكم كاملين معايا في هذا النهار. وصفه جديدة، وصفه زوينة كتخص المشكل ديال السعال، خصوصا السعال عند الاطفال او دوك الوليدات الصغار اللي كتجيهم داك الكحه. فانا جبت لكم وصفه زوينة اليوم كتخص السعال او الكحه عند الاطفال، ويمكن حتى الكبار يستعملوها لحقاش مفيدة بزاف. وفي نفس الوقت هاد الوصفة هذه كتقوي لنا المناعة، يعني غادي نضربوا عصفورين بحجر واحد. كاملين كنعرفوا ان هاد الوقت هذا كيكثر فيه الكحه اولا السعال بعوامل تاع الجو والبرد، وهذا كنكونوا سخان كنوليو نبردوا هكا، يعني هاد المشكل هذا كيكثر، وحنا الكبار كنستحملوا ولكن الصغار مساكن ما كيستحملوش. هذا علاش قلت لكم مرحبا بكم معايا كاملين، صحاباتي وصحابي كاملين مرحبا بكم هذا النهار، لحقاش حتى الكبار ممكن يستعملوها. بالنسبة لهاد الوصفة هذه فهي مجربه وفعاله 100%، لحقاش انا بنفسي كنديرها لبنتي. بالنسبة لهاد الوصفة هذه نعطيكم نصيحة بالنسبة للناس اللي عندهم مشكل تاع الضغط نازل او la tension كتكون نازله، يحاولوا يتفاداوها لان فيها هاد الثوم، والثوم كيهبط الضغط. لان حتى انا عندي هاد المشكل هذا فما كنستعملهاش، كنديرها لبنتي. يعني هاد الوصفة هذه مجرباها لبنتي، وكيف قلت لكم ناجحة 100%، كتنفعها خصوصا فاش كيكون عندها مشكل تاع الكحه او لا. فهاد الوصفة هذه كونوا متاكدين انها غادي تبان لكم النتيجة من اول استعمال. داك الكحه غادي تبدا تخفاف، يعني ما غتبقاش مجهده، والاستعمال ديال هذا غادي يكون بالليل، يعني باش الجسم ديالو يستافد منه. وفي نفس الوقت انا قلت لكم هذا كيساعد على تقوية المناعة، فكل ما كانت المناعة عندنا طالعه مزيانه ما كنتصابوش بالامراض بحال هكا وبالعديد من الامراض. المهم ما غاداش نزيد نطول عليكم اكثر. بالنسبة اللي جداد معايا اولا كيزوروني لاول مرة في القناة، غادي نقول لكم مرحبا بكم، مرحبا بكم معايا في هاد القناة ديالكم اللي كتجيب الوصفات الطبيعية. وغادي نطلب منكم لا عجبكم المحتوى القناة، لا ارتحيتوا لي، لا عجبكم الوصفات ديالي، ان شاء الله ما كاين غير الوصفات الطبيعية بكل ما يخص الصحة والشعر والجسم والبشره ديالنا. المهم ما كاين غير الوصفات الطبيعية. غادي نقول لكم تابوناو معايا باش حتى نتوما تشجعوني باش نزيد نعطي المزيد من الوصفات، يعني وما تنساوش تفعلوا الجرس داك السريسير صغيور باش هكا توصلوا بكاع الوصفات الطبيعية. ان شاء الله انا ديما كنحط وصفات طبيعية، فمرحبا بكم كاملين، وكنشكركم سواء تابونيتو سواء ما درتوهاش. المهم كنشكركم بزاف على وقتكم ودخلتوا شفتوا هذا الفيديو هذا. وبطبيعة الحال كنشكر الحبيبات ديالي وكنشكر صحابي اللي سبق ليهم وتابوناو معايا، شكرا لكم بزاف بزاف بزاف. دابا غادي ندوزو نشوفوا الوصفة ديالنا، فهي كتكون من جوج المكونات فقط. عندنا هنايا الثوم، من الاحسن تستعملوا الثوم الاحمر، انا كنصحكم ديما بالثوم الاحمر كيكون احسن والمفعول ديالو كيكون افضل بزاف من الثوم الابيض العادي. والمكون الثاني عندنا هو زيت الزيتون الطبيعية. بالنسبة لطريقه الاستعمال غادي نخليو هنايا زيت الزيتون على جنب، وغادي نبداو مع هذا الثوم هذا. سمحوا لي الا كنت كنهضر بزاف اولا شي حاجة، غير باش نوضح شي حوايج وخلاص، يعني صبروا عليا حتى نتوما شي شوية. بالنسبة لهذا غادي نستعمل، انا استعملت هنايا 6 تاع الحبات، بامكانكم تضاعفوا الكمية، يعني بامكانكم ديروا اكثر. هانتوما كتشوفوا من بعد ما حكينا هاد الثوم غادي نديروه في حاجة بحال هكا، وغادي نضيفوا عليه زيت الزيتون الطبيعية او زيت العود او الزيت البلدية على حسب كل واحد شنو كيقول له. غادي نضيفوا عليه 3 او 4 نتاع المعالق كبار نتاع الزيت. بسم الله، 1 2 3 دير 4. درت 4 د المعالق كبار، هانتوما كتشوفوا. غادي غادي نخلطو غير واحد شوية وغادي نخليو هاد الثومه ديالنا هادي ترتاح في هاد الزيت لمدة 4 اولا 5 السوايع على الاقل. ومن بعد غادي نرجعوا باش نكملوا الوصفة ديالنا. غادي نقول لكم واحد الحاجة، والله راه هاد الوصفة هذه راها مجرباها، راه قلت لكم انا مجرباها لبنتي وكتنفعني بزاف فاش كتكون فيها داك السعال اولا داك الكحه، راها كتنفعني راه من النهار الاول، يعني من الليلة الاولى كتبان كتنقص لها داك الكحه، يعني كتبدا تنعس مرتاحة. وغير يعني غير جربوها وردوا عليا الخبار، وما تنساونيش في التعاليق وفي اللايكات، وانا متاكدة راه الا جربتوها غادي تعجبكم، لحقاش كيف قلت لكم راها مجربه ومضمونه 100%. ان شاء الله غادي تفيدكم وغادي تفيد الوليدات ديالكم، وهذا ما غاديش يبقى داك المشكل نتاع الكحه، وكيف قلت لكم حتى الكبار ممكن يستعملوها. المهم من بعد ما غادي تدوز 5 السوايع، انا دابا غادي نقول لكم طريقه الاستعمال، وغادي نخليها ترقد هكا تبقى لي واحد 5 السوايع في هذا الشيء هذا. المهم من بعد ما تدوز 5 السوايع غادي ناخذ مصفات بحال هذا الشكل هكا، وغادي نصفيو هاد الزيت من الثوم، يعني غادي نصفيوها، غادي نحيدو الثوم وغادي نحتفظوا غير بالزيت. ومن بعد داك الشيء كل ليلة، يعني طريقه الاستعمال، كل ليلة غادي ناخذ معلقه كبيرة من هاد الزيت. بطبيعة الحال من بعد ما نصفيوه ما غاديش يكون فيها الثوم هذا، غادي ناخذ معلقه كبيرة من هاد الزيت هذا ونعطيوها للطفل او الاطفال ديالنا، او لا على حساب اللي عنده المشكل هذا، يعني اللي مريض بهاد الكحه اولا بالسعال، سواء ولدك اولا بنتك اولا حتى الكبار كيف قلت لكم ممكن تستعملوها. الا كان غادي ناخذ معلقه كبيرة من هاد الزيت هذا ويتناولوا المريض، وان شاء الله ربي يجيب الشفاء. وهاد المعلقة هادي تاخذ بالليل، يعني قبل النعاس، قبل ما نعسو، يعني قبل النوم، باش الجسم يستافد من هاد الزيت هذا. وبطبيعة الحال تغطاو مزيان، يلبسوا مزيان، هادشي علاش قلت لكم قبل النوم، لان قبل ما نعسو ناخذوا هادي وندخلوا في الفراش، نتغطاو ونتكمسوا مزيان، ما غاداش يعاود يضرب البرد. بالنسبة للناس اللي الصباح ما غيخرجوش او لا، ممكن يعاودوا يستعملوا معلقه كبيرة قبل الافطار من هذا الشيء هذا. ولا كان غي الطفل او لا بنادم الكبير غادي يخرج، غيمشي للمدرسة او للخدمة او لا شي حاجة، من الاحسن ما يستعملوهاش بالصباح، يستعملوها غير بالليل باش ما يضربهمش البرد. هذا علاش قلت لكم من الليل احسن، وبالنهار الا كان الانسان جالس في الدار ما غاديش يخرج. اسمحوا لي كنزيد ناكد في الهضرة لان كيكونوا بعض الاسئلة من هذا الشيء هذا، هذا علاش كنبقى ناكد على شي حوايج بحال هكايا. وبالنسبة لهاد الوصفة هذه كداوموها حتى كيجيب ربي الشفاء، يعني بعض واحد الايام ممكن تداوموها باش تبان لكم واحد النتيجة. هي راه كيف قلت لكم من الاول كيبدا الانسان كيتفاجئ شي شوية. بالنسبة لهاد الزيت والثوم راه ممكن الانسان يستعمله كمقوي للمناعه، يعني من غير انه كيحارب السعال، يعني كيحارب الكحه، فهو مقوي للمناعه بواحد الدرجة كبيرة. هاد زيت الزيتون والثوم راه كيقوي المناعة، يعني ما فيها باس لا استعملناها ديما او لا استعملناها يوميا، يعني ما غاداش نخافوا منه نهائيا. الحبيبات ديالي صحابي، الوصفة ديالي ديال اليوم سالات، وصلت للاخر ديالها. كنتمنى انها تعجبكم، كنتمنى انكم تستافدوا منها، خصوصا انكم تجربوها، وان شاء الله الا جربتوها راه غتعطيكم واحد النتيجة. وما تنساونيش في اللايكات، في التعاليق، تقولوا لي النتيجة اللي لقيتوا عليها. مازال كنأكد لكم عليها، راني كنعطيها لبنتي، هي اللي كتنفعني معاها. غادي نخليكم دابا وغادي نتلاقاو ان شاء الله مرة اخرى في وصفه من الوصفات ديالي الطبيعية الزويونين.